على حسين محمد سلاح. C'est bon, c'est bon, ريح ريح. تعملها. حبتي انا خاطري نخدم يا اخو. تا انا خاطري ما عنديش شوف les empreintes، نمس في les empreintes. تعمل هذه. هذه تعملها. C'est bon، اصبر اصبر. يا ربي واش دار لي يا اخو؟ هضر، علاش راك تباصيني؟ انا جاي. ريح تما. انا جاي. يا اخو واش بيك؟ اخو انا خاطري كيفاش واش هضر؟ او تليفون. شوف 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 numéro، téléphone vérifie. هضر ديك. ما خدتها هو، انا خاطيني جنبي. وزنك على حسن ما نصغر، علاش يا ربي علاش؟ هذا الجوار على راسك. سير سير. كاين جماعة واحد اسمه فوزي. هذاك هو، انا خاطيني يا اخي، انا علاش؟ صح انا اقسم بالله ما نعرف واحد فيهم. جبنا كل حوت يا اخو، اقسم بالله غير جبنا كل حوت. شوف يا اخو، شوف شوف يا اخو، شوف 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 شوف. انت جاني مرض بالحمى امس، كنت شوف عيط لي صباح، حاولت ال numéro تاع فوزي هذا، عيط لي صباح الو، قال لي واش؟ قال لي جي العشية معايا. قلت له وين؟ قال لي عندي واحد صاحبي restaurant تاع الحوت، فهمت خو؟ قال لي عندي restaurant تاع الحوت. قلت له اه نجي معاك. قلت له لا لا ما نجيش مع الاول. من بعد قال لي لا لا انت ما تجي معايا وكذا، اه تجي معايا، فهمت خو؟ اسمع، معليش دوك. معليش احكي لك، معليش. اصبر، تعييني في راسي ولا بالحكاية هذه انتوما. انت هذا تعرفوا ولا ما تعرفوش؟ تعرفوا. اسمع، شوف يهضر معاك. لا لا. oui. هذاك هو ساعة تدخل هنا، هو ساعة تدخل. شوف يهضر معاك. اصبر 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 اصبر، نفيريفيو. تعرفوا ما تعرفوش؟ نعرفوا شو قاعد يا اخي. تعرفوا يا اخي؟ ما نعرفوش يا اخو، ما نعرفوش، بس دوك ما يا اخو دوك ما قلت لك، دوك ما قلت لك في عندك، ما قلت لك انت مريض. ايه. انت مريض، انت مريض. هضر معاك. كيف ما عندك تخلي ده؟ جيبوا لي فوزي، جيب فوزي، روح روح من يا فوزي. رامي حكي مليح. رامي حكي مليح. جيب ولا تدخل هنا. غلقت الباب، غلقت الباب، غلقت الباب. هذا تدخل نينجا ها. ريح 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 ريح. نوصي تصلى هنا، نوصي. ما تخافش وليدي، ما تخافش ما تخافش. ما تخافش ما تخافش، خلاص خلاص، انا هنا، ما تخافش. اصبر، واش بيك؟ c'est bon، بركي ما تخافش. شكون اللي يا ما بك والو. قارا وجهه صفار، وعلاش عليه؟ السيد راهو يقول وليد فاميليا وانتم تحصلوا فيه المخدرات واختطاف الاطفال. جابوا جابوا بيناتكم. انا ادخل، انا ادخل، انا وجهك صحيح يا اخو، ادخل. وانت كيفاش انت جايب لي لهنا؟ نظيف جاي ناكل عب عشي رايح، انا بجوج ما لا والو. سيدي وليد فاميليا، انت مريض، روحوا سقسيو عليا يا اخو، روح الى عندي الى كش نهار دخلت، jamais دخلت في حياتي. انا نهضر معاك، نهضر معاك، صافي نهضر معاك. حكايتك ما تحكيها لناش ساعة. انت تفاهم مع صاحبك، مانيش هضره. يا اخو. شنو نهضر يا اخو؟ ماشي توعي شريكي، ماشي توعي. كان عندك الصوت كامل. لا شو تاعو ولا يا اخو ما تجيبوا لي، علاش نزعل؟ تاعو ولا فوزي. فوزي طلع، فوزي طلع. جيبوا لي السيد يهضر يا اخو، انا خاطيني جاي معروض يا اخو، علاش راكم ديروا انا خاطيني هذا وقال لكم لا. والعادي دار من دارك دوك تهبل فيها في براسي حومتي. انا ما نسويش كاع هنا و jamais جيت لهاد البقعة، la première في حياتي ندخل. انت مريض، la première في حياتي، la première fois. pas. يا خو جيت لهنا، ما نعرفش قاعد البقعة وين جاية يا. وين جاية البقعة هذه؟ وين جاية؟ وين جاية؟ راهي سهلة. لا، وين جاية يا خو؟ راهي سهلة. لا، وين جاية؟ انا المهم خليني نعيط يا خو، نعيط، ما على باليش نعيط. ممنوع الهاتف. طب رجع التليفون انت. قارا malgré الخلعة اللي بانت عليه، بصح ظهر حيلي، قال لهم خذوا les empreintes، ادوا البصمة وشوفوا. واعر انت يا محمد. ماذا بك نقص شوف الصوت تاعك، الله يسترك، معليش. هكذا الكابا دوكا يقولوا نجيك من الاخر، الكابا تاعك ولا تاعو؟ تاعو، انا خاطيني. صح، فهمونا غير تاعك ولا تاعو؟ روح دير les empreintes، تعرف يدمن. كاين les empreintes دير فيها تعرف يدمن، اذا فيها يديا هم les empreintes ديالي خويا، ماشي. جاي لك انا يدي ما فيها. يا دوك بنادم، دوك لو كان ماشي يضربك الفاصل. انا راني قاعد يا اخو، الله يحم بابك. ما تخافش يا محمد، قبضنا عليك، هذا ما كان، وهذه ما راهي غير caméra cachée. صحة رمضانك يا قارة. ريح شوية شهور normal عادي. صفاحو. بخير والله، ربي يهنيك، الحمد لله. هاك سلك.